احنا كلنا زعالة على ضرب بنتك. لو زعلتك هي تربيها. ما بتكلمش في مشاكل بيتي مع حد. قالوا لي انك عصب. قلت بس قلب ابيض. قالوا لي كم سنة ما نزل الطريق. قلت الرزق على الله. المهم الاصل. قالوا بيضرب وبيهين. قلت الركع الولية اللي معاه. احنا مش كيف اللي قبلنا. من سابك قالوا فيك اللي ما ينقال. قلت الناس قليلة الأصل. اللي يناسب يا ولادي لا يعيب ولا يعايب. حتى كريمة لما قالت لي إنك عايز تبيع صيغتها. إيه؟ وهو أنا غريب؟ قلت لها راجلك تبيع صيغتك تخدمي تحت رجليه كمان. عشان خاطر يا أبو صدام. ما تمدش إيدك على البنت. يتيمة وشرياك. ونفسي ربنا يهديكم على بعض. انا عارف كريمه دماغها ناشف. لو ردت عليك قول لي وننجي نكسر رقبتها قدامك وتعتذر لك. انا مش عويل يا حاج. اعرف رب اهلي بدي صح. عاش لله. انت زينت الرجال.